اهلا وسهلا كبيدات، كيف دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ غبرت شوية ولكن هانا جيت وجبت لكم الجديد. هذا الفيديو غادي ن partager معكم واحد البضاعة عاد جبتها، وصلتني دابا عاد دابا عاد دابا عاد دابا. نزلت فيديو في تيك توك ودابا تندير فيديو دابا في اليوتيوب. هاد البضاعة عبارة على مخاور البنات، وبما انه بزاف ديال الناس في المغرب بغاوني نهبط المخاور للمغرب ونبيعهم، انا ما هبطاش حاليا للمغرب، mais انا غادي نصيفط المخاور ان شاء الله. واللي بغات اي حاجة تجي عندي الخاص، تجي عندي الانستغرام، راني نخليه لكم في صندوق الوصف، تواصلوا معايا تما. واللي بغات اي حاجة مرحبا. انا في هذا الفيديو انا غادي نذكر الاثمنه ديال المخاور، وما غاديش نصيفط غير المخاور، غادي نصيفط حتى اللباس ديال الصلاة. بعض المرات كتشوفوني لابسه اللباس ديال الصلاة، بزاف ديال البنات كيسولوني على اللباس ديال الصلاة، تيقولوا لي بشحال فاطمة زهره صيفطي لينا المغرب ديري هذه. المهم هذا الفيديو راه مهم البنات اللي ساكنين في المغرب بالضبط، والبنات اللي ساكنين في الرباط. انا ما غاديش نهضر على المدن الاخرى، انا كنهضر على بنات مدينتي. لانه علاش؟ لانه انا ما كايناش في المغرب وغادي غير نكلف اللي غادي يتكلف بالبضاعه، فهمتوا؟ يعني انا ما كايناش اللي نقدر انه نصيفط لكم في المدن اللي نتوما فيهم. داكشي علاش غادي نبيع البضاعة غير في الرباط وصافي، هادشي اللي كاين. مخاور اللي جبت مخاور بالشيل، شي حاجة les qualités. بضاعة وصلتني دابا من افغانستان، وافغانستان هي بلاصة هادشي. جبت مخاور البنات qualité، شي حاجة زوينة وفي نفس الوقت بالشيل ديالهم بالدره، وكاينين مخاور اللي بلا دره. المخاور اللي غن partager معكم دابا اللي بالشيله ديالهم 400 درهم مغربية، والمخاور اللي ماشي بالشيل 300 درهم مغربية. واللي بغات اي حاجة مرحبا و100 الف مرحبا. بالنسبة للجيران ديالي، بالنسبة للناس اللي كيعرفوني شخصيا بغاو يشريو، غتمشيو عند ماما. مني انا غادي نصيفط البضاعة راه غادي نقولها لكم في فيديو، غتمشيو عند ماما غتلقاو عندها البضاعة، عزلوا واختاروا اللي نتوما بغيتو. صافي، هنا انا قلت لكم جميع المعلومات. دابا غادي نوريكم اشنو جبت. اول حاجة شوفوا معايا المخور كيفاش داير، شوفوا الشيله ديالو، ماشي الاحمر هذا راه ال rose، هذا اللون هذا. اول واحد عنده شوية الكمية، شي علاش غادي نزرب. كاين هذا بحال الفولار ديالو هذا اللون هذا، وزوينين وحريره البنات. بالنسبة لي غيقولوا لي غاليين ما غاليين، اختي انا هادشي جايباه من بلاد بعيدة ومخلصه عليه الشحن ومخلصاه وغنصيفطو للمغرب، والمغرب الشحن غالي بزاف. انا خصني حتى انا نربح شوية، فهمتي؟ الا بغيتي بالثمن اللي كيتباع هنا، حيت غادي يدخلوا شي بنات ويبقاو يعلقوا ويلي هاد المخاوره كيتباعوا بالثمن الفلاني في الامارات، حكا هادو دايرين غير 50 درهم، حكا دايرين غير 30 درهم. شدي اختي الطيارة واجي اختي الامارات وخذيه بداك الثمن. اما انا غادي نصيفط للمغرب راه حتى انا مخلصة عليه الزبابل ديال الفلوس. هنا فين كاين الاختلاف. انا معاك في انه كاينين هنا في الامارات مخاور ب 30 درهم، تقدر تلقاه حتى ب 15 درهم، ولكن حيت هنا اما الا صيفطت واحد الحاجة لواحد البلاد واحدة اخرى اولا للمغرب، راه انا مخلصة نخلص عليها، حتى انا خصني نربح. كاين ولا ما كاينش؟ ملي غتبدا تجي، حيت انا خصني نقول هاد الهضرة قبل ما يقولوها البنات، plutôt ماشي كاع البنات، mais كاينين شي بنات غتدخل وحده تقول لي وهذا الشيء راه داير غير 5، عرفناه في الامارات داير غير 30 درهم، داير غير 15 درهم، داير غير 20 درهم. ولكن الا بغيتي بداك الثمن شدي الطيارة خلصيها وتعالي اختي مرحبا واجي اختاري اختي تتشبعي في المخاور. ما علينا، هاد الامور خصني نوضحها حيت انا ما غاديش نجاوب les commentaires. بغيتي اختي تكتبي شي commentaire زوين مرحبا، بغيتي اختي تبداي تبلبلي وتديري عليا الفهامات، excusez-moi، شكون فاهم حسن هذيك الهضرة انا عارفاها حيت كنشوف ديك الهضرة كنشوفها عند الناس اللي دايرين حتى هما هذا المشروع، اللي ساكنين هنا وكيهبطوا السلعة للمغرب. تنشوف الناس كيفاش كيعلقوا عليهم في les commentaires، كيفاش. كيبغيو يديروا عليهم ديك الفهامات الخاويه. عرفنا انهم كاينين هنا غير بهذاك الثمن الهابط، ولكن راعيو شوية الناس اللي دايرة هذا المشروع هذا وكتصيفط. المهم هضرت بزاف، صافي راه باين المعنى، راه باين. شوفوا هذا اللون ليموني ليموني داخل فيه الكحل. هانتوما كاين هذا اللوين هذا. وهذا الشيء ما خصكش تحكمي عليه حتى تقلبيه بيدك، تشوفي الثوب، تشوفي ال qualité، وحتى تخيطيه. ملي كتخيطيها اختي كيبان. اول حاجة ما كتخسري عليه حتى شي حاجه، كدي عند الخياط كيجمعوا لك على حساب la taille ديالك، لان المخور خصو يتلبس على حساب الفورمه، كتجمعيه على حساب الفورمة ديالك. ونبينا عليه الصلاة والسلام كيجي زوين، تلبسيه في اي مناسبه، ضربي معاه اختي شي نقشه تكون فاعله تاركه، شي صبيغه زوينه، شي ذهيب الا عندك. كاين هذا اللون هذا اللي كيعجب بزاف البنات، هذا الموف هذا. هادو دابا اللي كنوريكم بالفولار. كاين هذا اللون هذا موطار وعنده الشيله ديالو في هذا اللون. هادو قلت لكم ب 400 درهم. واللي غادي نوريكم من بعد هادو دايرين 300. كاين هاد خضيضر، هذا خضر ملكي، والفيديو ما عطيهمش حقهم، ما عطيهمش حقهم نهائيا. كاين في الواقع شي حاجة عجبتني انا بزاف بزاف. شوفوا البنات، كاين هاد الزرق الملكي، هذا زرق ملكي، الشال ديالو الشيلان موسلين بحال هذا. ها نتوما البنات باش تكونوا عارفين، الشيلان زعما ماشي دوك الشيلان اللي ما فيهمش العرض، لا فيهم العرض تبارك الله وفيهم حتى الطول. ها نتوما البنات اللي كتبغيو الالوان، اللي كتبغيو الاحمر، يا اختي يا اختي يا اختي على الاحمر كيبكي العمر. نكمل معاكم. ها نتوما ها واحد الاحمر واحد اخر، وفيهم فصوص زوينين. والمخور راه كيتلبس على حساب la taille ديالك، ما يمكنش لك نتيا مثلا غتمشي ديري واحد العبار مثلا ديال الجلابه ولا ديال التكشيطه، لا غديه الخياط وغادي يصاوب لك la taille، يعني يصاوب لك la taille ديالك تكون يعني مرسومه، فهمتي؟ كاين هاد اللون هذا غزال البنات، شوفوا كيف داير، شوفوا الشال ديالو. عرفتي تلبسو في المناسبات، ولا عندك شي سبوع ولا عندك شي هكا، يعني شي مناسبة ولا شي، عرفتي تيجيو فنين. كاين هاد اللون هذا انا عجبني، هاد الكحل هذا، هذا راه كحل البنات وداخل فيه هاد اللون، والشال ديالو في الكحل. كاين عاوتاني هذا الشال ديالو في ال marron. كاين هذا زوينين البنات والله حتى زوين. انا ما بغيتش نحل ونبقى نخسر، لا بغيت نخليهم في البلاستيكات ديالهم باش هكا يوصلوا يعني قادين. كاين هذا اللون هذا الشال ديالو. والله الفيديو مع والله اختي الفيديو ما عطيهم حقهم. راه هذا اللون هذا كتشوفوه دابا انا كيبان لي في الفيديو ماشي هو هذا اللون. ها نتوما عرفتي ما غاديش يبان، والله ما غادي يبان. سبحان الله العظيم، دائما الحاجة ما كتبانش واضحة في الفيديو. كاين هذا الشال ديالو هكا، عرفتي باش نصور هاد الكمية كاملة في تيك توك ونعاود نصورها في يوتيوب ظهري قتلني. على وديتكم البنات، نتوما اختي نتوما اللي تقولوا لي صيفطي لينا المغرب، انا نصيفط لكم. عندكم ما تشريوش يا دوك الصقعات، عندكم ما تشريوش. هذه غير البداية البنات، ان شاء الله دعيو معايا ان شاء الله الا تيسرات غادي نصيفط لكم بزاف ديال الحاجات، يا من بخور، يا من سجادات ديال الصلاة، يا من عبايات، يا من مبخرات، ولكن داكشي زوين. بزاف ديال الحاجات. هانتوما. هذا في ال bleu marine. صافي دابا هادو اللي وريتكم دابا ديال 400 درهم، دابا غنوريكم ديال 300 درهم. ديال 300 درهم ما جبتش منهم بزاف، كاينين غير 7 ديال البياسات، 7. كاين هذا نفس الثوب، يعني نفس الثوب غير هذا زايد عليه الشعر، مختلفين بالزواقه. كاين هذا، كاين عاوتاني هذا فيهم فصوص. كاين هذا ال gris، هذا ال gris شوفوا الزواقه ديالو كيفاش دايرة. وهذا ال gris فيه هذا اللون هذا، هانتي تيبان بحال ال gris حتى هو ماشي gris. شوفوا كاين هذا الموف بارد، هذا بالشيله، هذا بالشيله ديالو، الفولار ديالو داخل فيها الخضيضه. كاين هذا كيجيو زوينين البنات في اللبسه. انا هذا عندي واحد بحالو. وكاين هذا اخر واحد هادشي. صافي البنات عييت. صافي البنات هذا هو، هذه هي البضاعة اللي حاليا غادي نصيفط. وبالنسبة لسميتو، بالنسبة للباس ديال الصلاة راه عندي حتى هو، حتى المرة الجاية ونديروا لكم فيديو بوحديتو، حيت راه عرفتي شنو ظهري ضرني مع الكرسي اللي جالسة عليه، ما فيهش ديك التكايه من اللور. المهم الزيونات ديالي، بالنسبة للباس ديال الصلاة 100 درهم، 100. انا تنقول لكم كلشي في الفيديو باش تكونوا عارفين و بلا ما يعني نكونوا فاهمين. اللباس ديال الصلاة 100 درهم، 100 درهم مغربي. انا دابا تنهضر بالدرهم المغربي حيت هادشي غادي نصيفطو للمغرب. 100 درهم مغربية. بالنسبة للمخوار اللي بالشيله 400 درهم، المخوار اللي بلا شيله 300 درهم. حاجة زوينة، حاجة qualité. اللي بغات اي حاجة، انا بعدا نهار اللي انا نحاول نصيفط هادشي في اقرب وقت، ونهار اللي غادي يوصل راه غادي نقولها لكم باش ديروا يعني حسابكم وداكشي. اللي بغات اي حاجة تجي عندي الانستغرام فاطمة زهره بيوتي، غنخليه لكم في صندوق الوصف، تواصل معايا وغادي نقول لها واش يعني نتواصل معاها وهذا. ولا بغات اي حاجة راه غادي نقول لها فين غادا تلقى هذا الشيء بالضبط. اي بنات الرباط، باش ما تلقاوش مشكل هكا في ال transport ولا يعني فهمتوا، يعني الامور واضحة وباينه. المهم شوفوا، نخلي لكم انستغرام، تجيو عندي تما نهضر معاكم. حاليا انا غادي نجمع هذا الشيء ان شاء الله، ونجمع اللباس ديال الصلاة وغادي نصيفط. مني غادي توصل البضاعة غادي نقولها لكم وتمشيو فين انا مخليه هاد البضاعة وعند من انا مخلياها، وغادي تاخذوا داكشي اللي بغيتو. صافي يلا، بوسه كبيرة، تهلاو في ريوسكم، دعيو معايا اختي، دعيو معايا، دعيو معايا تسهل عليا، يسهل عليا الله ان شاء الله في هاد البضاعة، اول بضاعة واول خطوة، وان شاء الله لا سهل الله ولا يسر الله غنجيب لكم الجديد اللي غادي يعجبكم بزاف بزاف.